واقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا الساعة، اسعدكم الله مرة ثانية نلعب Devil May Cry 5. والله من فترة ما لعبت اللعبة صراحة. I miss the game. صارنا فترة نلعب العاب ثانية، لكن حار بحار. تعال والله حلو هذا ال sword الجديد، لكن wow wow يا الدراجة كلام كبير. اوه بس ما اقدر اسوي ال combo الاولي. ها استوت الدراجة هي السلاح الثاني مالي. اوب هلا بالعيال، ما اقدر اسوي ال combo الاولي مالي. افا ول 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 ول. اوه هاي شغلة جديدة. زين انا افتقد شوي شغلات في ال combo الاولي اللي هي توي رديته. Okay انا غلطان. مليون شيء عنده الولد هذا، يعني الواحد ما يعرف. ايوه okay الحين شوي بدينا نتكلم. اعطوني دراجة، ما اعرف شو اسوي بالدراجة. تعال ادعم. هلا شوي نشوت، هلا نعطيكم ببليد من زمان ما اعطينا. انا الصوب الثاني ترى موجود بعدنا. Sorry. انت اللي مزاج اشوتك. تعال. تعال. Sorry. بس والله عجيب تخمس بايام فنان. Okay بس ابى اكسرهم حق المناسبة، ما اعرف ليش بس ابى اكسرهم. Okay هو وايد غريب، وايد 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 غريب لعب الدراجة، لكن ما في فلوس، لكن صراحة بعد في نفس الوقت جميل. خلينا نلعب بال power مالنا وكل شيء. دبتع عليه دبتع. اوه money money، فلوس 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 فلوس. اللعبة تعرفون شو احلى شيء في اللعبة هاي؟ اوه دم هني، حتى تحسونه غير عن مايه لما تدوسون فيه في ثقل. ما في فلوس اول شيء. Okay في طريقين، في طريقين مش طريق واحد. هذا ايش سالفته؟ في طريق سيدي، في طريق فوق. في شيء طوفته انا؟ You need some blood, huh? Sorry, you wouldn't like mine. اظني بيكون هني، لان انا ما اتصور ان عندي ولا واحد فيهم. ما اذكر اني شل، يمكن عندي، ما عندي، اتذكر انه ما عندي. اتذكر انه ما عندي ابدا. Guess that explains how the pools down there get filled. Okay هذا اللي جالس يعبي كان تحت. اوه هذا جالس يليك، هذا ناشف ويبغى صيانة يعني، بس ما يبغى شيء. في اثنين عندي بابين، اي باب اعرف انه صح. خلنا نصير هذا. تصور كالعادة ما في صح وغلط. مفتاح الطريق بعد. اي اول مرة نفتحها كان عجيب، عقب استوى. دور فلوس يمين يسار، وحوش الحين بتطلع طبعا اكيد. بالضبط، خلينا نستمتع شوي. يوها. هني شوي انا اغلط في هاي ال combo، بس تعرفون شو؟ انت تعال. لا مش انت، ايوه. اح كل راسي الكل. okay فعليا هو مشكلة. هو تعال شوي يوم كل راسي طيحني ايه، وبعقب ما خلص. دفاع. okay المدينة كلها سيارات اسعاف، انا هالشيء الوحيد اللي لاحظته. ربيته. ما يستوي كسره. ليش بكسره للسلوني؟ بس احس اني بكسره. هني في متأكد وحوش حق الفلوس هاي. ايوه بالضبط، بس ابغى الفلوس انا. تعالوا انتوا، احس لازم اسوي فيكم. تعالوا وياكم مال تشويه. بالضبط، في غيركم؟ ما في. I'm sorry. ما ابغى اسكور عليكم تروح، بس ما في احلى من السيف. شو ما كثرة ال combos يعني تم السيف افضل شيء. يا الله 7000 طريق اللي ما داني. يا الله. اها هذا وين كنا تو تحت الحين؟ انا ما شفت المكان ما ظني. نكمل دربنا. If I follow these grooves. بالضبط. When in doubt, smack it. That's our family motto. بنعبي تحت دم. إذا عبيت تحت دم شو يصير؟ مزاجهم بيض، نوافير دم. الجم دم الجلاط. اوه Yep. Here comes the blood. بس شو الحكمة؟ شو بيسوي لي هذا؟ ما ادري، ما اعرفش. okay ها باص خبز مو بس هذا ونيرو معلم شاورما، ترى معلمين شاورما يعني. لا يعني وين الوحوش؟ تعالوا تعالوا، عرفنا المكان فاضي يعني وحوش. او boss. اوف يوري. قاموا يقون. تعال خلنا نسولف وياك شوي. والله حرام في ال skill عيل. Here comes the money. تعالوا كلها فلوس. الحين بتيها ايج في تليفون شكله ولا خلنا نفتك من هذا الطاير. توي شفت فلوس غير، انا ما شفت فلوس. فلوس هني، في طريق هني، في طريق هناك، طريق هني. اشوف بونس ما بسوي. هناك المهمات الاساسيه، يمكن نخلص ال story ولا القصه عقب نسوي بونسات. يا اخي ما يستوي اكسر هذا زين. I was hoping I could just follow the groove. They're not making it easy for me. لا ما يستوي. هلا بالعيال. تعال. ايوه دوسر. والله حرام، كانت حلوه الحركه. الحين يعطوني عليه شيء انا انتقم. حرام عليهم الضربايم بس. Money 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 money، فلوس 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 فلوس. ناخذ ال orb. Okay، ها كنا من الصوب الثاني، يعني كان في فلوس هنا مالي صح؟ تعال. Hello. كل شيء مع ضريبة يعني حتى الفلوس مرات بشوف فيه. أظني بنفتح شيء من السوق تحت. كان في واحد معباي وعبينا واحد. أظني بعد في واحد بس. زين عب حصل زين، لازم دم. ايوه بعد في واحد بس. ايوه هو كده. Don't want to keep Mr. Demon King waiting. Gotta pick up the pace. بصير اضارب يا تعالوا تعالوا ترياكم. انا ما داني عن الحركات ترى، واحد يحبسني او انه وحشه. خلنا نستمتع بكل الاسلحه. لا الكحة مش طبيعية اليوم، عليه ضرابة والله، عليه ضرابة. بس الشيء الوحيد اللي ما بغيره ال style، ال gun ما عجبني يعني صراحة. نعبي آخر مكان ونصير تحت شكله. افتح لنا نفق. اوه في life زيادة. الحين ما استعملت اللبس اللي عندي، وما اعرف كل شخصية بروح الحياة زيادة هاي مال الضرابة ولا كل شخصية غير. استعملنا life يمكن في اول مهمة، صح؟ عقب ما استعملنا، ما اذكر حتى. ايوه، كنا طالعين لفوق، نزلنا تحت. That should be all of them. نعم. ايش الحياة زيادة؟ It's been a while since I used my brain this much. Yep، gold orb revival، إعادة إحياء. خلينا ننزل. اوه، اللعبة هاي ما كانها ما تخلص. Man, this brings me back. ايش في الطريق؟ عجيب ال sword، انا بس عاجبني كيف ضربت ال sword. انزين، خبرونا كم واحد شاف الانمي للحين؟ تقدرون تشوفوه؟ في حد شافه؟ ترى ما قلت له اذا حد فيكم شاف الانمي ما شاف الانمي. خليت فلوس كلها؟ افا، ضرب في اس. ال boss. خلنا نشيل الفلوس ونسولف على الريال هذا. ما تقدر تجيب سيارته هني. تعرفون شو يباله؟ Get more orbs. 50,000 اتريا عليه، بس احس ما يستاهل. هذا ادوس على واحد واروح. انزين خلنا نشوف لنا تبليري. والله ما لا اليوم تحت. Charge shot، والله ما ادري. هذا Gunslinger، لا Royal Guard، air block. والله كاني اسوي block ساحب على الدنيا انا. تعرفون شو باخذ؟ Level 2 بناخذ. مال ال shotgun okay يمكن، بس هذاك لا، شكله ما في غير ال cavalry هذا، لان الثاني عبارة عن sword، نفس ال sword القديم ما في فرق، بس يمكن damage اكثر يعطيني لاني اخذته ما اعرف. السباردا هذا اللي يبناه ترى. بس خلينا نفتح Stinger 2، 100% مفتوح الحين. وهذا انا ما بستعمله، انا اعرف. لا ال box بستعمله اكيد. انا شو بس خلينا نسوي upgrade حق البوكسات كلها. زين شوية، ها بعد في 41,000 ما عندي. هذا يستاهل upgrade ين تصدقون، بس تعرفون ما يستوي upgrade، upgrade واحد بس. بنصير عند ال shotgun شوزن. ايوه شوزن باخذ level 2 ماله وبصير اضرب ال boss. Yes خلاص، بس انا خلصنا كل فلوسنا. شو بعد؟ اوه لحظة لحظة، كم واحد عندي مال اعادة احياء؟ انا مكتوب فوق. ايش عندك start؟ عارف كم؟ ايه 17 عندي فوق على اليمين. Wow، swords عندنا سيوف. يعني ممكن اشيل item زيادة بعد فيه. ده وسخ قوي يعني. انا اشيلها بين ال boss الحين. Can't believe any of this is still standing. هالبيت اللي ضربنا فيه وطايح صح؟ Oh no. There you are. Hey, what's wrong with you? Hey. Hey. هذا الببغاء صديق شو اسمه هذاك؟ Power was activated in me once. When Virgil lovingly jammed this through my chest. I always wondered. Why did my father give me the rebellion? Okay, what are you muttering? Over the years, I've been stabbed and jabbed by a number of things. But who would have ever guessed? Have you lost your mind? There's a demon to destroy! Kill yourself later! I'll help! If the Yamato can separate man from devil, then what about the rebellion? Wow! You are absorbing the Sparta! اوه. شو تحول خلاص demon على طول ولا كيف؟ It can't be. Dante, اوه. You son of a bitch. I knew you couldn't be killed that easily. Hey, اوه. He's اوه. All yours. But don't let it become a habit. Win, Dante! Win! انا ما ادري ليش احس انها المهمه بعد لازم يدقني. اوه. هذا ذبحنا وهذا. اوكي، ابلو يقول لك السيف هذا انولد لما هو امتص الاسم الثاني. يعني الحين يابوني على boss على اساس ارجع اتعلم من اول وجديد. شكرا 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 جدا. أوه. You know what you look like now? Whoa. One a few times. اوف اوف، في جيج جديد طلع لي، لحظة. انا اليوم بدقق بدقق لان حد يعني لو كان اخر عمل في حياتي. تعال. تعال تعال اوه، على طول عقني دي. Nowhere to go. As long as you live, you will تعال عطني السيف. Understand. Power is everything. تعال. ها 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 ها، موت يا كلب. All this time, and you still don't get it. شو استوى؟ ما ظني العودة هاي انت. It is you who does not understand. It بس انتم شاهدين هو ما دقني، ها دق اللي دق الفيلم. انتم شهود. شو هذا؟ What's happening? Bad news! Gotta go now. That houseplant is pissed off. The Qliphoth is revealed in its entirety. This هذا كان سيف بس. inconvenience matters not. اختفى. حرام مو بس لكن ابي اخر شيء. لا اس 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 والله انه يمكن اصعب ضرابه دانتي، لكن اسمحوا لي انا محترف في دانتي الصراحه يعني. أوف. لازم نصير المهمه 13 الحين. Well, looks like no one's worse for wear. I'm just going to double check. Hey, where did that garbage god go? What is Urizen after? He's at the top of the Qliphoth. It's the other way around, Dante. This is the lowest level of the Qliphoth's upper echelon. Human blood is the source of demons' power. The fruit born through the Qliphoth is even more dense than the blood that created it. Its power is unparalleled. Even the almighty Mundus used it to become king of the underworld. Avid told me everything. Yeah, well, that's a lovely story and all, but as long as we know where to find him. Whoa, you are the infamous Dante. I'm Nicoletta Goldstein. Sound familiar? My grandmother is Nell Goldstein, the gunsmith that made all your fancy weapons that you got strapped back there. Yeah, there she is. You don't much look like her. Yeah, I got my looks from my daddy. That's about all I got from him. But based on his research, I managed to cobble this. Consider it a gift in honor of us finally meeting. Meeting. غريب أليفة مع دانتي ها؟ عليلة الكوبوي. يخزي. مايكل جاكسون. حليلك اللسن. I'll take that. Dante, I'm going to go too. Why don't you sit this one out? Oh, let you call me dead weight again? No thanks. I've got all the power I need, right here. You don't understand. It's not what I mean. Let him go, Dante. Time is a luxury that we can no longer afford. We must chase after him post-haste. What? Does that mean you're going too? I have a duty to see this through. Well, that's all you had to say, Mr. Poetry. I'm going to go my way, and you guys can go yours. Let's just say that's the best for the cause. اها، اهجم في القبعة بعد. كفو. بعد شغلات زيادة في دانتي. نهاية بنختار ان شاء الله في الحلقة القادمة المهمة التالية ان شاء الله. See you.